بالحلقة الجاية بتروحي دغري على بيت أبو حاتم. مو أنا اللي بجوز بناتي غصب عني. ما عاد فيني أصبر لهون وبس. بدي شاركه تكريم. إيه طول بالك، اللي بده يرفع صوته علي. طول بالك، طول بالك. بس معلم سكر على البايت هلا. باب الحارة الجزء الثالث من الاثنين للجمعة 7 المساء على الجديد.